السلام عليكم. سيري. مزيان. راه من قبيلة كيقول لي صيفط لي صيفط لي، انا ما عرفتش، بنتي لي حتى الاول صيفط لك. الله يحفظك الحبيب، الله يكبر فيك. نعم مزيان، هاني اش كتعاود؟ الله يحفظك، كي داير انت؟ مزيان؟ والله الا بخير. شفت واحد الفيديو ديالك مع شي حارس في ادارة السجون اخويا، هانيه بعدا؟ سلامات، امور مزيان؟ اه سلامات اخويا. شوف، كيقول لك واحد المثل، اش دانا عندهم وحنا اللي مشينا عندهم، يديروا فينا ما بغاو. فيها خير، فيها. راك تا هو ال service. الياس صاحبي، ارض الله واسعة صاحبي، جيب شي دوره صاحبي، جيب شي دوره بدل الجو صاحبي، حيد القنطه. كله افكار، كله افكار. لا، القنطه كتحيد في المخ، او واخا تكون تما تبقى القنطه حتى كتحيدها في الشراب. لا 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 لا، شوف اكوكا هادي اخويا العزيز، اكوكا. المهم ما علينا، غير باش نحطك في الصوره، دابا القنطه ماشي قضية هنا راه. انت تحطني في الصوره، انا راه حطيت راسي في الصورة déjà 20 عام قبل. فهمتي؟ غنوضح لك واحد الحاجه. دابا انت عندك توجه وانا عندي توجه. اسمعني، انت منين ناخذ الحكمه؟ بلاتي. خذ حكمه. غادي تاخذ الحكمة من عمر المختار. غنموت في بلادي، شغل صدام عمر المختار. كيجيب عبار، ولكن عمر المختار راه كيجيب عبار. وراه انا غنجيب عبار. ولكن لا، ما جبتهاش عبار، نقول لك علاش. يحيى السنوار، نقول لك انا علاش جبت عبار. يحيى السنوار. اييه، مالو؟ الله يسير الله. تشد في بلادو 20 عام، بلادي السي. ولكن شوف، حنا كاع كنبغيو بلادنا، واش كاين شي واحد كيكره بلادو؟ ما كاينش. ما كاينش اصاحبي، راه دابا هذا هو الاشكال دابا. والله ما كاين، بالله والله ما كاين. شوف، نقول لك واحد المثل، تخيل معايا كان بنادم معايا في السجن 30 عام، 10 سنين في 10 سنين، 15 عام، ومني كيدخل البقالي هو الاول، oui، ملي كيماركي الرحيمي، oui، هادشي عشو. انا راه في الماتش ديال السينيغال اصاحبي راه ما نعسش، راه هرست صاحبي التلفازه. راه واخا نبان لك كنهضر بديك الطريقه، حنا راه غنشوف دابا كاين واحد الناس ما غيتحركوش الا بديك الطريقه. خاصك صافي، خاصك دابا الشر كيتحارب بالشر، الشر عمرو كيتحارب بالخير. ولكن لا كانوا هاد الناس اشرار منك، ما نتخيلوا هذا الجهل. لا ورا دابا هذا هو الاشكال، يقاديك ويتقاديهم، نشوفوا شكون اللي عنده الطاقة كثيره. تغلبني في فيفا. نقصروا فيفا، ندخلوا عليها، ما عنديش مشكل، راه مازال ما دخلتش، راه كنتعلم انايا. هادشي حتى ما تغلبنيش فيفا، راه قلت لك هذا مثل، هذا مثل. لا لا، مازال بلدي، مازال بلدي، انا يلاه كنتعلم. هذا مثل، ولكن الناس شوف. Attention. باش نحطك في الصوره، الشيء بالنسبة للقضية ديال الشر كيتحارب بالشر، باش نرجعوا عاد نرجعوا للفيفا، راه دابا دوك الناس خاصك دير لهم بهاد الطريقة باش يفهموا، باش يكون واحد التغيير. داكشي علاش حنا بعض المرات كنرميو العافية بزاف باش هما يطفيوها ويجيبوا ال pompiers ويديروا حل. اما لا شافوا غير العافية شوية شاعله، اش غيقولوا؟ خليتي يطفيها البرد. حنا ما بغيناش يقولوا خليتي يطفيها البرد، حنا بغينا ال pompiers. تشغل مثلا خويتي داركم وشعلتي العافية في داركم، انت اذا باغي تشعل من بعيد، باغي تشعلها من بعيد وبقى تحرق مع الناس. شوف شوف شوف، لا ما تشوفهاش عاوتاني من ديك الزاوية دابا. انا لا، من ديك الزاويه، لا، من ديك الزاويه. كون كاين، كون كاين، كون كاين يحيى السنوار، علاش ما مشاش لقطر؟ وعلاش ما مشاش خويا؟ كون كاين اصاحبي. انت عاود السربي، شوف وما تشافش وما ترونديش للشاف. انت راه كنتي كتروندي للشاف، attention. خليني نكمل لك وخليني نكمل لك. بالنسبة لشوف وما تشافش وما ترونديش للشاف، هذه من لا، كنتي كتروندي للشاف. لا، ما كنتش كنروندي للشاف. صافي. غنقول لك علاش ما كنتش كنروندي للشاف، حيت لا كنت كنروندي للشاف، عارف الشاف انا بايع الماتش معاهم، عارف الشاف ما معاياش، الشاف ما كيحميش بلادي، عارف الشاف غير في الصفة ديال الشاف، غير مخبي في الصفة ديال الشاف. الا رونديت له بعض اللي ما خلاف بعض. كون ذكي، كون ذكي، كون بعض. نتجاوزوا. شوف شوف، جبت لي شي ديكتاتوري دابا. انت كنظن انت عندك عقلية ماركسيه، كتعرف ماركس؟ ما ماشي مشكل. انت hop là، انا تسمع هذاك الكاميون مني. انت عندك عقلية ماركسيه، وعطيني شي ديكتاتور نجح في العالم. انت عندك عقلية ديكتاتوريه. محمد السادس نجح في العالم. محمد السادس، محمد السادس ليس بديكتاتوري. علاش ماشي؟ شكون قال لك؟ انا عايش فيها وعارفه باش منخوضه، لان كون كانت ديكتاتوريه راه انت غتضرب لامك راس قرطاسه في البرازيل. خليه يكمل، خليه ياخذ ورد. علاش قلت لك انا احسن ديكتاتوري قلت لي نجح في العالم، قلت لك محمد السادس. نقول لك علاش. لا، وهذيك من الزاوية ديالك، من الزاوية ديالك. نحاول نتجاوز، شوف انا ما نحرجكش، والله ما نحرجك، واسمعني. تحرجني؟ علاش تحرجني؟ انا كنجاوب. دابا انت دابا ترامب اقوى رئيس في العالم هو ترامب. اقوى رئيس دولة عظمى هو ترامب. لا لا، ماشي هو ترامب. شنو اقوى دولة عظمى حاليا في العالم، بحكم انت عندك مع هادشي ديال امريكا، امريكا، امريكا. امريكا. شيكا بيكا، شكون اللي كيحكم امريكا؟ اللي حواك ماشي ترامب، امريكا كيحكموها الماسونيه. ولكن راه الاخواني. ودابا انت حنا كندويو معاك دابا، انت دابا ولكن راه الاخواني. وملي كتقول لي دونالد ترامب رئيس امريكا، راك ما فاهم والو عبد الله. وخلينا نكمل. ولكن ماشي هو الرئيس ديال امريكا، امريكا كيحكموها ناس اخرين. اخذوا خلاها في امريكا، خلاها في امريكا، راك غادي زوين في امريكا، راك غادي زوين في امريكا. شوف، اخذ ورد، الله يجزيك بخير. بما ان هذاك الشخص اللي حواني هو اللي كيحكم امريكان، ولكن راه علاش صاحبي غيصيفطوك؟ انت قلتي غير عبرتي مثلا وصيفطوك اصاحبي، صيفطوك للسجن. لا، ما عبرتش، لا لا، ما عبرتش، انا علاش بس؟ كان عندي خطا. لا، انا نعطيك، انا نعطيك. حرية الراي دابا، شوف. motif ديالي استهلاك المخدرات والسب والقذف، اي واحد كيتشد عليهم عادي. ودخلت بلادي غنموت، نتشد ونخرج. الله يحفظ لنا الوالدين ونتمناو ما تعاودش. دعي معنا، دعي معنا، دعي معنا، الله يخليك الوالدين. الله يفاجئ عليك، شوف. امين يا الله، يفهم فاجئ فاجئ، الوالدين الوالدين الوالدين. الله يخليهم، الله يخليهم. امين يا ربي، حتى انت. دابا دوك الجمعيات اللي تجمعوا ضدك باش نهار داروا بك ديك الشكايه، دوك الجمعيات كون كانوا عارفين راسهم في بلد ديمقراطي، واش غيتجمعوا ويتحاموا عليك؟ كاين الله. دابا انت غتقدر مع ياسين العماري، نقلبها معاك ياسين العماري، بلاتي. لا لا لا، كاين الله، كاين الله. بلاتي نقلبوها. هذيك هي اللي ديتي معاك في المغرب. شوف، بلاتي. هذيك هي اللي ديتي معاك الحالة وتفكرت. ولا لا. واش غدير؟ وانت لا هربتي من الحبس، خفتي منه، حنا راه دخلنا واجهناه. راه تعيش نهار من حياتي وراه 7 السوايع صاحبي واقف في المحكمة هنا امام الرئيس. صاحبي، الحبس راه كنعرفوا حق المعرفه. راه وانت الله يهديك، وانت راه غير الحبس ديال القشله راك عارفه، باش كتجيب لك امك الماكلة وكيكون تما لا جودان. هذه هضره كبيرة هذه، لا كتجيب الماكلة ولا جودان. ولا عندك معلومات غلطه. حنا راه عارفين، لا. كلشي معلومات غلطه، شوف. انت اللي عندك. خلينا غير نهضر، خلينا غير نهضر. واش انت اللي خايف، كون سريع. ولا ماشي سريع، ولا انت دابا ما تشوف تستريس. كون سريع، كون سريع. ندوزو الرساله. ولا انت الشك ثقيل كتفكر. اجي ندوي في حاجة اخرى، ندوي في موضوع. لا، ندوزو غير بلاتي، ما تدوش لي مغالطه. لا لا لا، ندوي في موضوع اخر. لا، انا ميسي. لا لا، انت بويان كيركيس. انا ميسي، انا راه ميسي. ميسي اللي كان جاب الدفاع في 2008، واحد اللاعب سميتو ميسي من السنغال، تا واحد هو قصير بحال. لا، انا ميسي، بلاتي غير نحطك في الصوره. خاصنا نوضحوا للمستمع، ما بقاوش ندوزو مغالطات بالزربه، مفهوم؟ شي الحبس ديال تا كان هذاك الحبس اللي ضربتي كامل ضربتو انا كالشواز في l'armée. ما تدويش على الحبس، ما تدويش على الحبس، ما تدويش على الحبس. 27 في l'appel والبنادم كيتخنق. وكنكون بوحدي انا. كتقرب. كنكون بوحدي. وانت سير راك بوحدك وانا بوحدك، وانا في الصيف كنت كنضرب شي واحد باش نطلع الكاش ونرتاح، و27 في l'appel النفس ما كيطلعش. وانت سير اصاحبي، قلت لك اصاحبي خويا راه 7 الصباح تفيق وتمشي في الصطافيط، وانت حتى وليتي تقول ما كتعناش، انا كنت ما كتعناش. دابا اللي قلتي الحبس، شوف، حنا كندويو داك الحبس اللي دوزتي، بما ان الحبس فيه 50، قلتي 50 كاين في l'appel، ياك؟ ها علاش لا 27 27، ولكن نوضحك 5 متر على 3 متر، 27، تخيل. ودابا منظمة حقوق الانسان اش كتقول في هذا الشيء، الاتفاقية اللسانيه؟ الحبس ديال سيدي موسى هذا ديال 94، ونعم خطا، خاصو يكون تهدم وتبنى حبس جديد. راه تبنى هذا الحبس هذا اللي هنا، وحده جديده. اذا سيدي موسى راه خاصو ما يبقاش، حيت هو اقدم حبس في المغرب. ولكن هذاك الصحافي اللي طلع 1994. هذاك الصحافي اللي طلع وكيهضر عليك. انا ما كنشوفش داك الشيء اخويا، انا كنشوفها في كورتي، قدام كورتي. قال لك اخويا دخل شي، اسمع، ماشي زعما تنبغي نهين. لا، دابا العودان، دابا شوف، دابا كتحترم الخيانة اللي كيركبوا على العودان، كتحترمهم، كلشي كيحترمهم، شرفه هذوك، هواية شريفه. ما يفهمهاش، تيقول لك شوف راس عودك، شد لجامك وشوف راس عودك، ما تبقاش شوف ولا شوف راس زرافتك، ما تبقاش تشوف. اين هي الوطنية هنا؟ الوطنيه. الوطنيه في قلوبنا وفي قلوب اي مواطن في اي دوله، وانت الذي يعني طلبت بالهجرة الى البرازيل. الشعب البرازيلي والبرازيل لا تحبك، لانها تقول كيف هذا الذي خان وطنه قد لا يخوننا يوما ما. شكون قال لك؟ نقدر نكون غلط. عطيني الخيانه، عطيني شرح الخيانه. قال لي بيكي، عرفتي اش قال لي؟ دابا تخليني نكمل باش تعرف هاد الهضرة واش كاين. بيكي، بيكي باه راه امير، بيكي، او بيكي. الله شوية. الله يرضي عليك. دابا هذاك صحاب راسك لاعب جديه كيفاش؟ الله يرضي عليك. شوف. شوف، غنقول لك واحد الفكرة باش تعرفها. اشرف، عبد الله، تفهم هادشي من بعد. شوف، الله يرضي عليك، انا كلمة واحدة نقولها لك، تيق فيا، انا بركت مع الناس، ما خليش مع ما بركت. الشيء فاش كتمشي لشي دولة اخرى من غير بلادك وكتبدا تهاجم في بلادك ولا كتطلب اللجوء فيها، ديك الدولة كتقول لك هذا بلادو مو، راه كيشكلوا بلادك بمك. وكيفاش ما حنيتيش فيها؟ كيفاش ما وغتحن فينا حنا اللي جينا غنجيو غنتبناو؟ انا ما حانش في بلادي، كون ما كنتش حان في بلادي، بالعكس كون قلت حتى انا تزلاجيت بحالك اخويا الياس. اش من تزلاجي؟ واش تزلاجي تنشد ثلاثة المرات؟ تزلاجي تنشد ثلاثة المرات. لا ولا، اسمعني. وما تمررش مغالطات وما تدلش الكلام. واش غنشد ثلاثة المرات؟ واش غنشد ثلاثة المرات؟ ها اجي نقول لك دابا انت هدي لا بق في مخك. عقلتيني راه هبطت في ال terrain نهار الرجاء والجيش، كانوا قالوا بان الدولة هبطاته باش يلاهي الشباب. دس عليها امام القاضي، دس عليها امام القاضي. وفين هما هذو اللي كيقولوا مع الدوله؟ الله يكون كتب انا مع الدوله، ما نشدش ثلاث المرات اصلا. شوف دابا انت في المغرب، شوف دابا انت في المغرب. فلا استغرب، فلا استغرب. انت في المغرب اللي قلتي سمن وعسل، والله الا اللي قلتي سمن وعسل، هذه من جهه. اخبارك انا راه وليت كلعب مع 3 الصباح، ما فهماش. قال هو داخل توقع طراباندوس. ولكن شوف، غنقول لك واحد الكلمه، عبد الله، الله يسخر لك. 10 كا ما كتعجبنيش اخويا في تيك توك. عرف اش كتقول. المهم اخويا، والله يخلي لك الوالدين، كاين ما يدار، فيفا، GTA، ازار، بوك بوك، دوي. عطينا جو. عرفتي علاش؟ دابا انت انا بغيتك تطيح، انا بغيتك، انا نوضح لك. برافو، هذه زوين. انا نعطيك 60 دقيقه، انا نقول لك. لا، عطينا 60 ثانيه، سير تفضل. تاخذ 30، انت عزيز عليك هذاك النظام ديكتاتور، تاخذ 30. اسمع، 60 ثانية باش. ان شاء الله. قلت لك انت عبد الله، كاين ازار، كاين GTA، كاين لعيبات، والبلانات الاخرين خليهم مرة مره. عرفتي علاش؟ يطرى لك بحال الخراز ولا بحال ولد القرية ولا بحال السلاوي ولا بحال الياس قراري، عاد تسالى واحد النهار. اما لا خدمتي الذكاء ديالك راه ما غاديش تسالي. خلي هذه دوره في مخك. صافي عبد الله، يلا خذ هاد 60 ثانيه. طيب سيدي، اول حاجة لكم بغينا ال concept كما قلتي، بالعكس احسن concept هو ديال التعياشيت، فيه مصيريف ديال بصح وفيه خبيز مزيان، هذه من جهه. عنده اهله، عنده اهله، عنده اهله. هي ولكن انا جاي، شوف، هذاك هو احسن concept، يعني هادشي عنده حنا أهله. كنقولوه، بالعكس حنا وطنيين بصح، حنا ماشي خوان، حنا بغينا بلادنا تقاد، كنقولوا كاين واحد البصيص ديال الامل يقدر هادشي يتقاد ترون. كاين الخير، كاين الخير، كاين الخير، كاين بالعكس. الخير. حنا دابا هاد العيشة اللي عايشينها هنا، حرية التعبير اللي عندي وما عندكش انت تما. صراحة عايش كي علاش ما الكلب. تكونش عايش كي علاش ما الكلب. تكونش عندي انا وياك ديك هاد حرية؟ لا، انا عندي حرية التعبير، انا عندي ما حرية عندكش. التعبير، والله ما تا عندي. عندكش، لا عندك. والله تا عندي. لا، ما اقسم عندك. بالله تا عندي. لا، ما والله عندك. تا واعر عليك شي. انا لا، ندوي لا. معاك في شي كتوبه. اجي اجي، شوف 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 شوف، نسولك سؤال دابا قدام هاد الناس هادو، الا جاوبتيني غنعرفك انت هادشي اللي كدوي فيه واش حافظو ولا عارفو ولا. تفضل تفضل، الخوف كاين. شكون اللي اسس العدل والاحسان؟ من المؤسس ديال العدل والاحسان؟ خويا العزيز، انا ما كنتش قابل السياسة ولكن سير اصاحبي، سير سير، انت معاودين لك عبد الله، عبد الله. والله انت ماشي غنهرب، وانت وانا عارف اللي كتقول عليا عياش وانت ما عارفش. اذا انت سامع، انت سامع. انا خدمت في الانتخابات، دوك الانتخابات فاش كانوا كيكونوا. انت 4000 ريال، انا ما خدمتش فيهم. انا هذه مقوده. انا كنت ديك الساعة بلير، كنا حنا كنحسوا على دوك الصنادق. الله يستر، صافي كنت. نشرح لك الفكره، خذ الفكرة كاملة باش تفهم. كنا كنحسوا على دوك الصنادق، ودوك الصنادق كيبقاو حاضينهم الليل كامل، ولكن كيكونوا غير service اللي دايز دايز، تيكونوا عالمين داك اللي غيكون. يعني مثلا الا كان غيكون بن كيران، اخنوش، العثماني مثلا par exemple، كيكون معلوم قبل. هذاك الشيء غير service داروه باش جات حركة 20 فبراير، باش جات في 2011 وكانت خرجات بطلب اسقاط النظام، وشنو نديروا ما نديروا، اجي نغيروا الدستور. وباش تغير ذاك الدستور في 2011 داو عسكر، انا كنت ساكن في قاعدة عسكريه، داو عسكر انهم يصوتوا، مع العلم ان العسكر في ال contrat سانين انهم ممنوع يصوتوا على اي حاجة تتعلق بالسياسه، لان العسكر او الامن بصفة عامة خاصو يكون محايد. يعني هذا الشيء كاملة مسرحية دايرها النظام المغربي اللي كيترأسو الملك، لا اقل ولا اكثر. يعني غير باش نحطك في الصوره، شي حاجة اللي باينه. لا، انا عارف شي حوايج، انت عندك مغالطات، انت عندك مغالطات، انا عارف شي حوايج انت ما عارفهمش. انت عندك بزاف ديال المغالطات. تاخذوا راه كبير صغير، راسنا باينة صغير. باينة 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 باينه. غتستافد، غتهبط مستافد مزيان، غتهبط مستافد مزيان، غتعاود مستافد مزيان. وعلاش كنتي كتمشي معاهم؟ وعلاش ما دخلتيش حتى كاع لهذا القطاع؟ علاش ملي دخلتي شي هادشي ما بغيتيش؟ راه ما بغيتوش بصح، انا راه خارج سير. مثلا شحال من عام وانت داخل؟ 10 سنين. كان باك كان شي coup de piston دخلك تحت، واخا قصير دخلك. هذا دليل. مزيان مزيان هذه النقطه. 10 سنين العبوديه. لا ما دريبليش. 10 سنين. بغى يدريبلي، بغى 10 يدريبلي. سنين العبودية. والله الا كان برا. شوف شوف، هذا دليل انني 10 كنت سنين علاش يكون العبودية. coup de piston؟ علاش انا ال coup de piston ويدخلني papi؟ علاش؟ وباك ولد القحبه. علاش؟ مدخلك لا، تحت والنظام ولدو كيسافر. ومخلي وراح باك ولد لا، القحبه والنظام ويقاد راسو كيسافر. ويقاد. لا، كنت ضعيف، كنت ضعيف. سهل باك معيور. وما ترحموش. إلياس. لا، باك وإلياس، وعطله وإلياس. عطله. شوف شوف، غادي معاك. المعيور سهل. باك وما ترحموش، راه الناس تزوجنا. لا، شوف. وباك وما ترحموش، ما يدخلكش coup de piston. شوف، المعيور واش باغي سهل. تحارب صبيت ولكن الدولة. شكون هما هاد الناس؟ شكون هما هاد الناس اللي تواطؤوا؟ شوف. منهم باك، منهم باك. شوف، منهم باك. ما دخلك بغيتش coup de piston. حاسب كلشي. خصو نصب وسير حاسب هو والملك الاول تا ماشي هو. انت باغي تحاسب. وباك وشوف باك. شوف، خلينا ودابا كتهرب. وشوف باك. بغينا دابا الافاده، شوف. باه. وحنا بغينا الإفادة. piston جاي باغي. وحنا بغينا، والله ما هي نحيد لك انت. المايك، بغيت ناقش معاك، انا راه بارد، شوف. نناقش معك، انا نناقش معك. انا والله ما نناقش نحيد معك. لك المايك. شوف والله اسمعني. ما نحيد. عبد الله. شوف. عبد الله. انا عبد واحد الله، عبد الانسان الله. relax ابعد لا. حد. هذا دليل ان طلع. يدل الكاس الرابع. هذا إن الكاس يدل. الرابع. طلع. هذا إن والله ما كاين لا رابع لا والو، فهمني. طلع، هذا طلع. ان يدل هذا ان يدل على ان الاب ديالك مرتشي وتا هو داخل في العصابه، حشومه. ما ماشي مشكل، وخليني نكمل. يتعدى من الصب. اين هي المراقبه؟ واو، باش هو باك اخويا اللي داير. اين هي المراقبه؟ اين هي المراقبه؟ فين هي المراقبة اللي رباك يا صاحبي اللي رباك يا ما صاحبي. سوقيش. خلى واحد أين هي آخر. المراقبه؟ وراه كان فين هي واحد المراقبة؟ طويل صحيح. اذا النظام تدخلت. فاسد، اذا لا، راه النظام اذا فاسد. باك فاسد وباك فاسد تا انت تكون مزيان. كل شيء، اين هي عبد الله المراقبه؟ ما فهمتيش، حنا كندوي. ودابا انت شوف. اما هو الله يحفظه لك. واصل، شوف دابا ال message واصل، انا با كما قلت. هو واصل ال message. لا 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 لا، في اطار انا العمل. حنا نمشي معاك، كلامك الله هو يخليك، الكبير. الله يخليك. وكلامك هو الكبير، ولكن اين هي المراقبه؟ علاش يخلي واحد بحال با مثلا يدخلني انا ويكون شفار ومرتشي ويكون ولكن انت exemple بالاب ديالي، شوف. علاش بقيتي 10 سنين؟ علاش بقيتي 10 سنين؟ علاش بقيتي 10 سنين؟ كدريبلي. لا، علاش بقيتي 10 سنين؟ هذاك الشيء ديال ريكي. وعاد سولني، ريكيلمي ما كيدريبليش، كيعرف تقير ريكيلمي. لا، كيدريبلي حيت شيخ. لا والله، روماريو روماريو روماريو. شوف، علاش انت 10 سنين وانت داخل الخدمة صح؟ وخليني نجاوب. انا سولتك، جاوب. اول حاجه، باش نحطك بعدا في ال service ديالي كيفاش كان، غير باش نوعيو الناس. اول حاجه، خليني غير نشرح لك، انا بما انك تقول كان عندي coup de piston وكنت خدام، كاينين الناس اللي كانوا ما كان عندهم والو، عنده غير شي adjudant وما كيخدمش. انا هو الانسان اللي كنت كنخدم وما كانوش كيعرفوني، وبما يفيد طالع صوت وصوره، matricule ديالي 1296، مقيد في الولاية ديال المعارف في الامن. لا مشاو غير الارشيف من 2015 حتى لدابا، غير رجعوا للارشيف غير لقاو هذا ال matricule ضارب الدويت دويت كيضرب، يعني هذا ال matricule هذا كيخدم بنفسه، ما كيحاشيها لحتى واحد. ولكن انا باش عطيتي انت l'exemple، بالعكس، انا خديت داك l'exemple، خديته عجبني. من فاش l'exemple مثلا بالاب ديالي ولا كذا مزيان، ولكن فين هي المراقبة صاحبي؟ انا هادشي ما قلقنيش، بالرغم اننا كنا خدامين رجال وكذا، ولكن خاصنا نمروا message. حنا اذكياء، بغينا ال message يدوز حنا، فهمني، حنا بغينا ال message. اين هي المراقبة اللي غتراقب هاد الناس باش ما يكونش الظلم، ما يكونش حقره، ما يكونش التعدو، ما تكونش الديكتاتوريه، ما يكونش بزاف الحوايج؟ بحال دابا انت الحبس، الحانوت ديال الحبس، البصله كتباع ب 20 درهم، مطيشه ب 20 درهم، وهي دايرة في ال civil مثلا ب 4 دراهم، مع العلم ان ذاك الحانوت ديال الحبس معفي من الضرائب. فين هي المراقبة اللي غتجي عند المندوبيه؟ دوك الناس اللي كيخرجوهم كرافه. هادشي انا عارفه، هادشي انا عارفه. طول مثلا ديال الطام ديال البلاستيك. اذا انت تؤيد. نعم اؤيد، نعم، انا لا لست اؤيد، ولكن كنقول بان، ولكن اخويا ما عندي جهد، ما عندي جهد اخويا، ماشي نهرب، ما عندي جهد. اذا رجواني اللي راه معاك الرك رجواني. ما فهمتينيش، ما فهمتينيش، ما غنهربش، ولكن ما عندي جهد. انا عندي جهد. ولا راه مسكت. انا عندك الجهد، اجي وقف 7 9 في المحكمه، اجي démarrer التاجي، انا روموسكت démarrer التاجي. انا غنشوف، انا غنضربك، انا غنضربك. غنضربك انت مصبك، اش من درون ما تعرف تطلع انت الدرون ما غنضربك. شوف، والله يا خويا عمرك ما ضرب شي قرطاس، اقسم بالله داخل على طراباندو، والله انت داخل على طراباندو، ما فاهم والو اخويا، بزاف ما فاهمش اصاحبي. انت هادشي دابا اللي دويتي فيه انا راه معاك فيه. راه الحانوت ديال السجن راه بصح زايدين فيه شوية فلوس، ماشي ما زايدينش فيه. هاد الهضرة كنقولها انا، راه كنقول لهم 27 في l'appel، 5 متر ولا 3 متر. كنقول لهم التلفازه ال baffle متقوب، واحد متقوب. كنقول لهم لا مرضتي مثلا غير بالسخانه وناري تخاف تموت. كنقول لهم سيدي موسى راه بالليل لا بدات الشتا تصب الرعد وناري راك تولي تقول أين هي ويا ربي المراقبة؟ تحكموا عليا ب 10 سنين. أين هي المراقبة؟ طبوا لامك، وانا جاي معاك اصاحبي للهضره. أنا ما اصاحبي كتسال. وانا راه معاك وانت باغي اصاحبي. وراه ساهل، ما بغيناش وانت نبانو هضرت راه ابطال. ما تجيش تقولها هنا، راه ما تجيش تقولها هنا انت. اسمع اسمع اسمع. وخلينا انا غادي معاك في بطل النطاق. اصاحبي، ما باغيش نبانو ابطال، باغي ندوزو رساله. وانا انا غير ندوزو رساله، حنا خاص تفهم. خويا فهمني فهمني، ترك شرف. فهمني، حنا راه عندنا رساله، ما باغيش نبانو. وراه انت انا غادي معاك في هذه الرساله، راه انت الشيء باغي تفضل، تبين تفضل. بان انت اللي على حق. راه انا كندوي بحق، قلت لك راه الشتا كتصب والرعد كتولي تقول ويا ربي خويا حكموا عليا ب 10 سنين ما نموت ما يريدش عليا الحبس. واش كاين شي حاجة اكثر من هذا الشيء؟ انا راه معاك. عطيني 30 ثانيه، ما تفوتهاش، غير ندوز كلمه. شكون هو oui. المسؤول؟ شكون هو المسؤول الاول على جميع السلطات، اللي شاد جميع السلطات في المغرب؟ جلاله الملك. مش محتاجه حاجة يعني. لا محتاجه، نبسط لك. ها هو باك رباك وكبرك، غيبقى حاضيك. ها انت مشيتي للبرازيل كتدخل لوطنك وكتسكر وكتشرب في لا، الويسكي، شكون قال لك؟ غيبقى حاضيك باك. ها هو صرف عليك. راه دابا ولا كدوز مغالطات. دابا انت كدوز مغالطات. دابا والله ما دوزت. مغالطات. شكون قال لك انا كنخون الوطن؟ كتعطي كدير الحق. لا، عطيني خيانة الوطن في شي حاجه. اجي اجي دوي من هنا. لا، عطيني راه الزفزافي مشى تما ب 20 عام. زيان، فين هو زيان؟ زيان راه قال لهم فين هو الله يطلق سراحه، الله يطلق سراحه. فين هو؟ واجي. واجي يا صاحبي. فين هو زيان؟ واجي واجي يا صاحبي. شوف، واش كاين شي واحد كيدخل عندك؟ وانت دابا خايف البد. لا خايف يا صاحبي. والسير والله تا كتصدد، والله تا كتصدد. ودابا والله شوف، دابا ما قلتيش حاجه. والله العظيم انت كتصدد، وانا قلت لك كتصدد. انت في حياتك بينك وبين نفسك الداخل غادي كتبغي تخرج تجيب ماكله غادي وكتصدد. ارتاح وتنفس، والله ما يخرجك هادشي في شي بلاصه. انا عطيتك message واحد، خليه عندك عبد، اسمعني، كون ذكي. وجالي كون ذكي وفهمني. شوف شوف شوف، وانا راه ذكي القليل، كنا كنت ما نقولش طالع معاك دابا. فهم. انا هادشي كتقول انت. افهم، ندوي معاك. عبد الله، عبد الله. واش انت عبد الله المغرب؟ وعبد الله، فلا استغرب. فلا استغرب، ما كنلحس. اسمعني. عبد الله، عبد الله. انا والله ما كنلحسش انت. وانا شنو نقول؟ انا والله ما كنلحسش انت، والله سيدي لا عارفك درويش، قسما بالرب. اخويا عبد الله، انا عارفك درويش. ولكن انت دابا اللي قلتي اسمن وحسن، انا راه مصرف معاك حوايج اخرى. انت فاهم، انت فاهم. لا، انا راه مصرف معاك، انا مصرف معاك حوايج اخرى، غير هو. انت فاهم، انت فاهم، انت فاهم، انت فاهم. والله ما فاهم. شوف، حتى واحد ما فاهم كل شيء، حنا نتعلموا في هذه الحياه. لا، هو ماشي لدرجة كل شيء، ولكن قلت لك فهم، فهم شويه. هي اللي باينه، شوف، كاين اللي باينه، راه باينه، سالينا، ما يمكنش نغطيو الشمس بالغربال. نقول لك واحد الحاجه. تفضل. بانني انا من 2004، من 2023 شهر 4، شهر 3 حابس stream. ماشي انا هذه غروح هذه في راسك، هذا عمرني ما قلتها. من 2023، من الشدة الاولى فاش خرج، هذه غروح، فهمتي؟ وانت راك عارف بلانات، راه خاصك دير بلانات. ما تعرفش هاد ال plan دابا، ما تعرفش. شوف، كيسحب كرو داوي في جيتيه ولا كيتخلقوا لي تفرق ما بين هادي وهادي. قال لي اسمع السي. الشخصية ديالي الحقيقيه. والله العظيم تروح، شوف، والله تروح اخويا عبد الله. سير اخويا، راه كاين بزاف حوايج جيتيه ازار لعيبات، سير الله يسخر لك. دابا اي حاجه، وانا اخويا سير الله يسخر. انا غنمشي دقيقه، غندوز ونمشي اخر دقيقه. ما قلتش لك غنمشي، راه انا غنمشي، راه خدام مع 7 وكنخلص 500 درهم. 5. المهم باش وانت تخلص، انا راه انا كنخلص 500 درهم. ماشي مشكل، خليفة على الله. راه دابا هذا هو بلاد القانون الديمقراطيه. هذه لا، كاينه في اوروبا، كاينه في اوروبا عقوبه البديله، تخلص نهار كاين. ماشي مشكل، غير باش نحطوا الناس في الصوره، هذا هو الاشكال. حنا راه ما درناش ال concept. الصباح باقي ما حطيتيش، الصباح باقي ما حطيتيش. راه حنا، اسمع، حنا هذا ال concept دايرين وعندنا رساله. خبيز جاب وحده، والله خبيز ما كنا مسوقين له شي خبيز. الحمد لله. والحمد لله، حمدناك يا ربي. والله خبيز الا جاب وحده انا تصدمت انا، والله الا هادشي دايروا message، والله يا خبيز جاب وحده، والحمد لله والشكر لله. الحمد لله، سير الله يسخر لك، سير الله يسخر. هادشي خبيز، راه كون كنت داير هادشي خبيز غتلقاني حتى انا. بالعكس، شنو هو ال concept الزوين؟ ال concept الزوين، عرفت الاغنية ديال حنا عياشه وعاش الملك يموت العب؟ عارف الاغنيه؟ عارف الاغنيه؟ كلشي كنعرفو انا. هذيك الاغنية اللي بقى خدام عليها انا، هذيك الاغنية ولا كل فلوس صحيحه، ولكن انا عندي رسالة حبيبي، عندي رساله. ولكن انت زعما ما قلتيش زعما انت كون بقيتي هنا في المغرب، بديتي مثلا لايفات من هنا. ما كنتيش دير انطلاقة صحيحه. زوينة هذا السؤال، سؤال زوين، سؤال زوين. معلم انا راه معلم. احمد منصور، كتعرف احمد منصور؟ الله يعمرها دار، الله ودي، فهمتي؟ ما علينا. بالنسبة لهاد اش كيقدم؟ شنو هو كيدير احمد منصور؟ شوف، بالنسبة هما راه نضحكوا باش تبان البشاشه. مرحبا. بالنسبة لهذا السؤال زويون، انا راه كنت كندير هاد القصص، كنت كنديرهم ما كنخسر فيهم لا هضره لا والو، وماشي تكومين، كنت كنعاودهم. علاش؟ ديك الساعة في المغرب كنعاودهم، بديك الساعة مازال ما كشكشونيش، مازال ما وركوش عليا واحد التوريكه ديال الهرس، فهمتيني؟ كنعاود قصص عادية وهادو نيت، وجاوني تليفونات التهديدات وبغاو يقلبوني. انت راه مازال حنوا فيك، انا راه داروا لي. لا ويلا حنوا فيا مشدود ثلاثة المرات اخ صاحبي، راه بزاف، ناوي وجوج. تترش كتوكل. لا. انا ما لا. عندي لا. ما كنت شد نوكلهم. اخويا. انا ما عندي ما نوكلهم، غير شوف، انا ما غينوضوش عليا. البيدونسي يا صاحبي، بيدونسي كنضرب. انا ما بيدونسي. غينوضوش عليا، انت راه مازال غترشهم مرة مرة. اش كتقول يا صاحبي؟ انت راه دابا ما يديروا معاك والو، عارفين كتسكرها. ما علينا. راه دولة ما علينا. هذه راه عارفه اش كدير، راه عارفين. اسمع. كتما دابا كتحس في الحريه. ما علينا. فاهم الدوله، راه الدوله. نعاود دوك علاش ما القصة. تسوقوش لك؟ واش فهمتي هادشي؟ علاش ما تسوقوش لك؟ راه الدولة هذه. والله الا تضروا الي. والله انت الدولة هذه، انت شي هذوك اللي كيهضروا. والله تتضروا الي. الدولة هضروا هذوك. كيديروا الاشارات ديال التجنيد اخويا، دار ولا كيكثروا من الاشارات. ولا راه كل عام كيكون هادشي، راه كل عام كيكون. لا، عبد الله ما عندك كان في بزاف شهر المغالطات في 3. مخك. ما عمرو كان في شهر 3. المهم ما علينا. ودابا انت راه كتسحب جات في وقتك راه.